مساء النور، يا مساء الأمل والسعادة والتفاؤل. كيفكم يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير. حبايب قلبي، بعد غياب 8 شهور رجعنا على البيت. بصراحة الصدمة هين كانت، لقينا كل اشي مكسر ومبهدل مثل ما انتم شايفين معانا بالفيديو. هلقيت رح اخدكم جولة، رح اخدكم جولة بالتفصيل. مثل ما انتم شايفين حبايب قلبي، هذا مدخل البيت الرئيسي. هلقيت رح ندخل مع بعض مثل ما انتم شايفين. طبعا احنا الدور الاول الارضي مثل ما انتم شايفين. هي طالعين على السلم. حبايب قلبي لا تنسوا تصلوا على النبي عليها افضل الصلاة والسلام. هنا حبايب قلبي الصدمة كانت، بصراحة ما كنت متوقعة. دخلت لقيت الباب الرئيسي تاع شقتنا محروق مثل ما انتم شايفين حبايب قلبي. ما في اشي زي ما هو مثل ما انتم شايفين. تعالوا اخدكم برضو، هاي مدخل الباب تاع شقتنا مثل ما انتم شايفين. هاي الصالون طبعا حارقين المروحة مثل ما انتم شايفين. هاي المروحة مبهدلة، وهي واضح معكم في الفيديو كيف الغبرة، بصراحة تراب بشكل فظيع. وهلقيت اول ما تدخلي على الوش كانت هاي اوضتنا مثل ما انتم شايفين. الاوضة حبايب قلبي محروقة، فيش باب مثل ما انتم شايفين، الباب محروق، حارقين الخزانات، حارقين طقم النوم، التخت، التسريحة، كل اشي مش مخلين ولا شغلة مثل ما انتم شايفين. احنا طبعا هاي الاوضة اللي كانت الوحيدة اللي في البيت اللي كانت بتسكر بس وكنا حاطين اغراضنا كلياتهم فيها، بس للأسف كل الاغراض انحرقوا مع البيت. يعني انا بصراحة زعلت من كل قلبي، بس بعدين قعدت احكي المال معوض مش مشكلة. طبعا هاي السقف مثل ما انتم شايفين، هاي الناحية اللي هنا طبعا، والشباك مكسر الشكل هذا مثل ما انتم شايفين كده معايا. راح اخدكم على الاطراف الشقة، الاوضة عفوا. مثل ما انتم شايفين هنا طبعا كان في الاوضة هاي في تخت، في تسريحة، في دولاب، في كتير اغراض كنا حاطينهم كلياتهم انحرقوا مع المروحة مع كل اشي مثل ما انتم شايفين بالشكل هاد كلياتهم انحرق. بصراحة أنا زعلت من كل قلبي. حتى أمي كان هنا حاطة صدور وصحن عجين وسلم تاعت الزينة وسلات كبار وفراش وحرامات كلياتهم انحرقوا صراحة. يعني مثل ما حكيت لكم هاي الأوضة الوحيدة اللي كانت عم بتسكر، كنا حاطين كل اشي فيها. تعالوا حبايب قلبي رح اخدكم على الأوضة الثانية. صراحة هاي كانت أوضتنا، مثل ما انتم شايفين الطقم مكسر، الدولاب مكسر مبهدل خالص خالص مثل ما انتم شايفين، الدولاب مقلوب على التسريحة على كل اشي. شوف كيف حبايب قلبي مكسرين ضلفة الشباك، كل اشي بصراحة مبهدلينه مش مخلين ولا اشي. حتى هين حارقين الحيطة، جدار الشقة محرقينه، يعني مثل ما انتم شايفين مخلين كل اشي مبهدل صراحة، قلبين كل اشي. راح اخدكم هالقيت حبايب قلبي، راح اخدكم على المطبخ. راح اخدكم على المطبخ. المطبخ بصراحة وهي صار الحيطة تاعت الصالون محروقة طبعا، الحرق مخلي الحيطة السقف كلياته اسود المرة، يعني اسود اسود لدرجة. تعال اخدكم. طبعا هي مدخل الحمامات مع المطبخ، شوف كيف مبهدلين كل اشي. طبعا هي المطبخ مثل ما انتم شايفين كسرين الشباك، مبهدلين كل اشي، هنا حارقين. تعالوا حبايب اخدكم، حبايب قلبي اخدكم على الممر الثاني. هي حارقين هاي الجزامة، حارقينها بالمرة. بصراحة أنا كتير انصدمت وزعلت، لأنه يعني الواحد ما بهون عليه حاجته ولا شغلته، ما بتهون عليه مهما كان. صراحة إنه زعلت من كل قلبي. حبايب قلبي دعواتكم لإلنا، وبتمنى إنكم تدعموني وشيروا له الفيديو حبايب قلبي، وأترككم برعاية الله مع ألف سلامة. وقبل ما بختم معكم لا تنسوا حبايب قلبي اليوم تصلوا على النبي 100 مرة. أترككم برعاية الله ومع السلامة، دعواتكم لإلنا، مع ألف سلامة.